تعال اشوفكم اجواء لعبة منتخبنا مع فيتنام. اللعبة كانت ساعة ب2:30، وكل هاي الناس جاية من ساعة 9، يعني قبل اللعبة ب5 ساعات، واكو ناس جاية قبل هذا الوقت. تعالوا نسألهم عن توقعات اللعبة، يلا. ان شاء الله لو 2-1 او 3-1. كابتن. 4-2 ان شاء الله، 3-2، 3-1، 3-1. كابتن، ايش قد؟ ايش قد؟ ان شاء الله 3-0. وهنا بداية اللعبة. وهنا الهدف الثاني، وهنا الجزاء.